السلام عليكم، معكم مفتي عبد الجبار، ملقب بمستر انش مافيا، chanteur تاع الراب. كاين حاجة غادي نقولها لكم فيما يخص ال vote هذا اللي قرب 17 افريل. ان شاء الله روحوا فوتو. مرة رانا قادين على زقا وجري ومقايسه في وجه البز والنساء، كل واحد يخير واحد يفوتي عليه، وانا غادي نقيس ورقة خاويه. المهم فوتو. غادي نهضر على واحد الموضوع مهم جدا تاع الشياتة اللي داروا غنية على ال vote. انا عمري مشيت rappeur يجي مع ال vote ولا اش هو الراب. الراب اللي يقلك تكون محايد، تكون وحدك، ما تجي مع وحدين يا.